كاليري من جديد، ضربة جزاء يا حكم. يا سلام يا سلام يا طارق، يا حرام يا لوكاس. المباراة هادئة تماما، لم تعد هادئة أبدا. اثنين من الصحفيين ما كتير استلطفوني للقرد. أهلا وسهلا فيكم بالحلقة الثالثة من سلسلة تدريب فريق ساو باولو البرازيلي. كنا قد بدأنا الموسم بانتصار ببطولة كأس السوبر البرازيلي أمام بالميراس بضربات الجزاء بالحلقة الثانية. اليوم رح نستكمل مشوارنا بدوري الولايات، ولاية ساو باولو، ورح يكون في 3 مباريات متتالية بغاية الصعوبة. مباراة أمام بالميراس، أمام كورينثيانس، وأمام سانتوس. 3 مباريات صعبة جدا ومهمة جدا في سباق اللقب. دعونا نبدأ. قبل ذلك لدينا مباراة مع إيتوانو. كروزيرو تقدم بعرض لزييرو لاعب ساو باولو اللي بينتهي عقده بعد 6 أشهر، ولذلك قام بالتواصل معه مباشرة دون العودة لنا. أعتقد أني لن أجدد عقد لزييرو، وويلينغتون راد وكما تكلمنا عنه سابقا سيذهب في إعارة إلى أتلتيكو باراننزي. إذا يوم المباراة أمام فريق أوتيانو. بعض الرسائل عن انتهاء عقود بعض اللاعبين وبعض الاقتراحات من فريق التشريف لبعض اللاعبين. هنا بالإمكان العديد من الخيارات. يمكننا وضع اللاعب على اللائحة القصيرة للوصول إليه بسرعة كبيرة متى نشاء. يمكننا البحث في قدراته أكثر، يمكننا التواصل مع وكيل اللاعب، تقديم عرض. والله لاعب مهم. ميكايل لاعب الهلال السعودي موجود على لائحة البيع بالنسبة لفريق الهلال ومش غالي كثيرا، 2 مليون يورو. بإمكان التواصل والتفاوض على السعر. وفي مركز ظهير جناح يمين أو يسار لديه بعض الضعف في هذه المراكز. على ما يبدو لديه بعض الإمكانيات، ولكن أريد أن أبحث أكثر بقدراته الحصول على أرقام أدق عن اللاعب. إذا مباراة أوتويانو لن أقوم بتغييرات. إذا استطعنا الانتصار 2-0 في مباراتنا أمام أوتوانو بمباراة تفوق فيها وأبدع فيها ميكايل أراوخو بهدفين. والمباراة التالية ستكون أمام بالميراس، مباراة كبيرة جدا هذه المرة بولاية ساو باولو، بطولة ولاية ساو باولو. بدأنا سلسلة مباريات من 3 مباريات غاية في الأهمية وأمام كبار القوم في البرازيل. أكيد قبل كل مباراة فريق طاقم التدريب يقدم لي تقرير عن الفريق الخصم، التشكيلة التي من المحتمل أن يلعب فيها الفريق، أهم نقاط القوة ونقاط الضعف. وفي هذه الحالة الفريق هو بالميراس. من نقاط الضعف هو أنه تلقى 5 من أصل 8 أهداف بآخر 5 مباريات جاءوا من خارج منطقة الجزاء. بإمكاننا اللعب على هذه النقطة. مثلا تقارير المباريات مهمة جدا للتحضير للفريق الخصم. إصابة لأربوليدا المدافع الإكوادوري 32 سنة، اللاعب رائع صراحة، ولكن بخط الدفاع لدي دييغو سيلفا ولدي أيضا بيرالدو الموهبة الكبيرة. أيضا كل أسبوع لدينا ملخص عن تدريبات الأسبوع، الحصص كيف تم توزيعها، الإصابات بسبب التدريبات، أفضل لاعب كان بخلال التدريبات وأسوأ لاعب كان بخلال التدريبات. شوف بيرالدو، كوستا، فينيسيوس من أفضل 3 لاعبين كانوا في الأسبوع الماضي بالتدريب. من العدل أنه يشاركوا بشكل أساسي في المباراة القادمة. طبعا أسوأ 3 لاعبين أصلا غير متواجدين في التشكيلة، هو أمر يدل على اختيارات موفقة. لدينا مؤتمر صحفي قبل مباراة بالميراس. رأيي بتصريح مدرب بالميراس بأنه لوكاس مورا هو أخطر لاعبي الفريق. لدينا الكثير من الاحتمالات. على ما يبدو بأنه قلق تجاه لوكاس مورا وهو لاعب رائع جدا. المتخوف من انه بالميراس يعلم الكثير عن فريق ساو باولو. طبعا نتوقع انه فريق مثل بالميراس يعلم الكثير عن خصومه. السؤال عن المباراة الأخيرة اللي جمعتنا ببالميراس وانتصرنا فيها 2-2 بعد ضربات الجزاء. شو رأيي باحتمالات الانتصار؟ طبعا نحن بكامل الثقة بالفريق. أي تغييرات في الفريق؟ لن نتحدث عن تغييرات تكتيكية قبل المباراة. هل هناك أي ضغط قبل مواجهة بالميراس؟ دائما في ضغط عندما تكون مدرب لفريق ساو باولو. وانتهاء المقابلة الصحفية. 2 من الصحفيين يعني
ما كتير استلطفوني للقرد. تكتيكال ميتينج مقبل المباراة، بعض التعليمات بالنسبة لفريق الخصم، اقتراحات من فريق التدريب لبعض التغييرات التي يفضل الفريق أن يقوم بها. لن أقوم بأي تغييرات إلا إذا كان في لاعبين متعبين، وهنا الحالة البدنية للاعبين. نستور متعب نوعا ما، لاعب رائع منذ أن تحول دوره إلى ميتزالا، أصبح يساهم كثيرا في الأدوار الهجومية وصاحب فائدة كبيرة للفريق. متعب نوعا ما، ممكن نستبدله باللاعب لوان، لديه بعض البروفايل الدفاعي أكثر من رودريغو نستور، لذلك لن يكون بدور ميتزالا، سيكون بدور البول ويننج ميدفيلدر، أي قاطع للكرات، سيساعد بابلو مايا أكثر في الناحية الدفاعية. وبداية المباراة دييغو كوستا، يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، رأسية مخادعة بالقائم البعيد، وهدف أول بالدقيقة الثانية. فينيسيوس يا فنان. بالميراس دخل بنفس الرسم التكتيكي اللي بدأ فيه في مباراة كأس السوبر. حلو يا كاليري الوانتو، يا حرام يا حرام القائم. كاليري حلو يا خميس، روح يا لوكاس، يلا خلصها، يا حرام يا لوكاس. واحدة من المعلومات اللي جاء فيها فريق المراقبين قبل مباراة، فريق بالميراس تعرض كثيرا لأهداف عن طريق العرضيات، لذلك في الشوط الثاني سوف أزيد نسبة العرضيات. والهدف الأول أصلا جاء عن طريق عرضية. كان الوقت لي نعود قليلا إلى الخلف بالنسبة لخط الدفاع على مشارف نهاية المباراة. بعض التغييرات التكتيكية، الريتم بطيء، إضاعة الوقت قليلا لقتل المباراة. يلا يا لوان، حلو، بينالتي، يا سلام، ضربة جزاء وأنهي على الآمال يا لوسيانو. الانتصار الثاني أمام بالميراس بأسبوعين. أراوخو، يا سلام يا سلام، شكله الرابع قادم. الله، أيضا هدف جديد. وبهذا الانتصار نتصدر الدوري بمباراتين أقل من الثاني والثالث. بداية ممتازة مع فريق ساو باولو. هو مدرب الخصم فيريرا غاضب بعد مباراة ساو باولو. طبيعي يا عزيزي تغضب بعد الخسارة 4-0، والمباراة القادمة ستكون أمام كورنثيانس، مباراة كبيرة أخرى أيضا. نستور عاد جاهز ولائق لمباراة اليوم. بدنيا لدينا إصابة للحارس جندري. طيب، لدينا إصابة للحارس 4 أسابيع، جندري يغيب، رافائيل سيكون متواجد، ولدينا الحارس الثالث تياغو كوتو. ضربة قاسية. بدأنا نرى بعض الإرهاق للاعبين، ضغط مباريات عالي. رافينيا سوف يبدأ مكان فينيسيوس، لوان مكان بابلو مايا، ومن ثم سيعود نستور إلى مكانه الطبيعي، ولكن مش قطع للكرات، بينما سيكون ولكن ميتزالا. مباراة هادئة تماما، لم تعد هادئة أبدا. أداء ليس بالجيد. لوكاس مورا لم يقدم الكثير، لم نصنع الكثير من الفرص. سوف أضع لوكاس مورا كشادو سترايكر. الوان بول ويننج ميدفيلدر تحول إلى 4-2-3-1. أراوخو متعب، أعتقد أنه سوف أخرجه. طيب، مباراة صعبة، ركنية جديدة. المباراة شرفت على انتهاء، والوضع ضعيف جدا من الناحية الهجومية. لوكاس مورا، يلا فينيسيوس، يا كاليري يا كاليري يا لعيب. لا يا حكم، لا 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 يوجد تسلل يا حكم. ايه، برافو برافو. يلا نقلب الامور، يلا اضغط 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 اضغط. ايه، برافو خماس. يلا كاليري من جديد، ضربة جزاء يا حكم. يا سلام يا سلام، يا 12 دقائق. مين المسدد؟ خمس رودريغيز. يا لعيب يا لعيب، البانيلا
منك يا لعيب يا خميس. الله عليك تسلم رجليك، الله عليك تسلم رجليك. طيب تغييرات للسيطرة على الأمور، الريتم بطيء، إضاعة الوقت، وتمريرات قصيرة فقط لا غير، وتبديل لإضاعة الوقت. طبعا لوسيانو والانتصار بشكل صعب جدا على كورينثيانس ب7 دقائق، هدفين قلبنا النتيجة. كاليري ورودريغيز، يا سلام. نجم المباراة كاليري سجل هدف وحصل على ضربة جزاء سجلها رودريغيز. ومباراة سانتوس على الأبواب، نهاية الشوط الأول بنتيجة 0-0. سوف أخرج رافينيا المتوتر وأعيد إيغور فينيسيوس المتحمس للعب. نيكاو أيضا متوتر، أدخلته بداية المباراة. لوكاس مورا كان مقام البدلاء، سوف أدخله في بداية الشوط الثاني. وأعلنت اللاعبين أني غير سعيد بالأداء في الشوط الأول، ولا أي فرصة خطيرة في المباراة لحد اللحظة. ضربة جزاء، برافو خماس، يلا سجلها يا رودريغيز يا خماس. كاليري سوف أخرجه، أعطي فرصة للوسيانو. هدف ثاني وعن طريق أربوليدا. يتشكرني أربوليدا لأني أشركت أساسي في المباراة على حساب بيرالدو، وهدف. شكرا أربوليدا. ضحية جديدة أمام ساو باولو هو سانتوس البرازيلي. 21 نقطة من 7 مباريات، العلامة الكاملة لحد الآن. وضربة قاسية، إصابة لخامس رودريغيز من 2 ل3 أسابيع. إصابة بالكتف كما نرى، إصابة بالكتف وبعض الآلام بالقدم اليسرى. بالسلامة. المباريات القادمة ستكون أقل صعوبة، ومباريات الكوبا ليبرتادورس اقتربت كثيرا. أعتقد أني سأتقدم بعرض للاعب ميكايل أو مايكل لاعب الهلال، عرض إعارة فقط مع إمكانية شراء ب3 مليون، ولكنه ليس بإلزامية شراء، وهذا المهم. خامس رودريغيز إذا المصاب نستر سيكون مكان رودريغيز ومكان بابلو. صعد فينيسيوس لما لا يقدم الكثير. وانتصار جديد بمباراة جديدة، هيدي المرة أمام سانتو أندري 2-1. مباراة كانت سيطرة كبيرة جدا لساو باولو، ولكن تعرضنا لهدف من هجمة وحيدة. إذا العلامة الكاملة مستمرة بعد 8 مباريات، 24 نقطة. باولينيو 23 سنة، أتلتيكو مينيرو 20 مليون يورو سعره. خلوني ألقي نظر عليه، مقبول نوعا ما، ولكن السعر عالي جدا. وعملية الإمضاء مع مايك من فريق الهلال السعودي، الإعارة ستبدأ الآن حتى نهاية الموسم. دعونا نلقي نظرة على مايكل. لحسن الحظ لم نوقع معه بشكل دائم، لأنه العرضيات سيئة جدا، ولكن عنده دريبلينج جميل سريع، يتحكم بتحركاته بشكل رائع. مراوغ، يعني بالمختصر مراوغ جيد جدا، ولكن تمريراته ضعيفة، عرضياته ضعيفة. لذلك على الأرجح سيكون جناح بدور الانسايد فورورد، يتقدم مراوغ ومن ثم يحاول التسجيل. انتصار جديد، وهذه المرة على فريق ميراسول 1-0، وإصابة للوكاس مورا ل4 أسابيع. بدأت الإصابات تزيد وتزيد مع الوقت. لدينا رودريغيز سيعود من الإصابة قريبا، ولوكاس مورا إلى المستشفى. إذا 9 مباريات، 27 نقطة، سجل رائع ومذهل. أداء هجومي مقبول جدا، وأداء دفاعي أكثر من جميل. المباراة القادمة أمام بونتي بريتا، الأخيرة قبل مباراتين من الكوبا ليبرتادوريس. الأمور التكتيكية على ما هي، لم أقوم بأي تغييرات، فقط أحاول استبدال المصاب بلاعب مركز بمركز. أسعار غالية خي، ما بعرف ليش بالبرازيل في تضخم اقتصادي ظاهر. المحصلة بعد نهاية شهر شباط 2024، الإدارة سعيدة بالكثير من الأمور، والجماهير أيضا سعيدين، ولكن فقط لديهم بعض الاعتراض على انتقال ويلينغتون راتو إلى فريق أتلتيكو بارانينسي. الأجواء خير داخل غرفة تغيير الملابس جميلة جدا، الأتموسفير رائع،
أو جيد حتى اللحظة، والدعم من قبل اللاعبين القياديين بالفريق مقبول مثل ما شايفين هون. بإمكان يكون أفضل بكثير، ولكن رافينيا، كاليري ولوكاس مورا حتى الآن متحفظين عن تقديم أي دعم مبالغ فيه لتكتيكاتي أو لآرائي وخططي وأفكاري. من جديد أفضل لاعبين بالتدريبات وأسوأ لاعبين في الأسبوع الماضي، وتأقلم اللاعبين مع خطة الجيجن بريس 4-3-3 تتحسن مع الأيام مثل ما شايفين.